الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام. في 6 أيام وما مسنا من لغوب. أصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك. فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. ما شاء الله.